شوف ان شاء الله هذه الدخلة تاعي ان شاء الله مباركة على بجاية، وان شاء الله رب اني فرحان والله غير فرحان بزاف. كنت نشوف وعلى بالي باللي هنا الحراك ناجح ومنظم وفيه الاحرار وفيه الرجال، وعندي 21 سنة ما جيتش لبجايه، ولكن الحمد لله لقيت خاوتي ولقيت احبابي، وهذه كاع باش نمشيو في قطر الوطني من بلاد لبلاد باش نقولوا لهذا النظام اللي ماناش قابلينه باللي احنا خوا خوا وما يقدروش يكلخوا بيناتنا ونحونا الفكرة هذيك تاع قبايلي وعربي، احنا جزائري متفاهمين. وان شاء الله ربي احنا هذا النظام يروح، وان شاء الله يجيب لنا ربي صالح. احنا حبينا، احنا علاش رانا نخرجوا؟ رانا نخرجوا باش يخدموا لنا سبيطارات لاولادنا ان شاء الله، ويخدموا لنا الخدمة لاولادنا ان شاء الله. نص الشباب هنا راه مش متزوج ان شاء الله، نص الشباب ماهوش خدام، الكبار راهم خدامين، ناس راهم مطيشين. احنا نحبوا الجزائر حره وحره، وفي هذه البلاصة ان شاء الله حره، ربي يسترنا بلادنا. ونقول لهم باللي الحراك هذا ما تقدروا لا تقسموه لا تفرقوه وما تحبسوه، ما تحبسوه خاطرك هذا والو. انا واحد من الناس الحاج الغدر كون يبقى واحد برك يمشي نتبعه، صحيح. هذه هي ان شاء الله ربي يسترنا. الغدر شوف هما شوف راهم يبيعوا كلش على كل حال. مازال حاجة اللي ما يقدروش يشريوها ويبيعنا، وهي الروح تاع الانسان والحرية تاعو اللي في راسه، فهمتوا؟ حب تاع الوطن ما يقدروش يشريوه. الغاز الصخري يروح يبيعوا، بصح حنايا رانا ما شاء الله معليش هم سرقوا قبلهم وخطفوا قبلهم وراهم في الحباس وماتوا. ولو كان دابت راهي دامت الفرعون، الارض هذه مش تاعهم، تاع ربي وهو اللي يحكم فيها، ودعاوي ولا يخلصوها والله ما يربح واحد فيهم. نصهم الكبير راهم مرات، وان شاء الله ربي يعطيهم الجرب وكلاب العرب، ويعطيهم الحمى، يعطيهم التيفويد، يعطيهم الامراض اللي خلقها ربي، وكل واحد فيهم ما ينجح كي هما كي ولادهم. الله اكبر. كلمة بالقبيليه الحاج، كلمة بالقبيليه. هزول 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 ارزو كريم ارزو. كلمة قبيلي الحاج، كلمة. الله يسلمك. هزول نكيني الحاج الخضر، نكيني acteur ذي الجزائر، نكيني acteur ذي بجاية التمازيغ، نكيني acteur ذا عرب، نكيني التاروكي، التوارق تاع ولا كله carte d'identité algérienne. ما كان لا عربي لا قبايلي، ما كان لا عربي لا قبايلي. انا صنفت قبايلي، تهضر شطح كان قبايلي. انا جزء دولة مدنية ماشي عسكرية. ويعطيك الصحة. كل واحد وهمه، بصح نقول لكم un acteur engagé تاع الشعب لازم يمشي مع الشعب تاعو، ما تقعدش في الاطراف وتقول انا ماني لا منا لا منا، لازم تاخذ position. هذه ال rond-point، ما تقعدش في ال rond-point، تدور عليك الناس، يا راك معاهم يا راك معانا. باش تقعد في الدار باش تاكل الخبزة ما يعطوها لكش. و tous les acteurs algériens راهم يعيدوا والاحرار راهم ماتوا. لازم ناخذوا position مع الشعب تاعنا، وحنا دوم للشعب، parce que le pouvoir هو من بكري anti كدا. وربي يوفقنا ان شاء الله، وان شاء الله tous les artistes algériens يوقفوا مع شعبهم، خاطر الشعب تاعهم يحتاجهم ان شاء الله، ويحتاجوا ولادنا. ونداء لكل السلطات، يعني ماشي نقولوا هنا في بجاية، نداء لهاد الشرطة اللي تقمع في الشباب اللي يروح يقول كلمة الحق، ما تضربوهمش خاطر هادو ولادهم. خاطرش انا شفت واحد المقولة، هذاك الشرطي اللي يضرب طفل انسان راهو معلم. لما انت تقول معلم، est-ce que انت تقدر تضرب المعلم اللي رباك، المعلم اللي علمك الحروف، المعلم اللي علمك تمشي، المعلم اللي علمك نطق الحروف، اللي علمك الحساب، ومن بعد كبرت وليت تضرب الشيخ وتضرب العجوز، حرام عليك وعيب عليك. هذه هي. الله يرحمه ان شاء الله وربي يوسع عليه، كان زعيم و toujours c'était un artiste engagé. وانا واحد من الناس كنت نحبه وكنت نسمع له، كنت un poète شاعر يحب الجزائر ويموت عليها ومات عليها على كل حال. مات قتلوه، الله لا قتلوه وقتلوا قلوبهم، ولكن ما قتلوش la Kabylie، ما قتلوش الاحرار، ما قتلوش الرجال، ومازالهم ما شحال من معطوب وشحال من انسان وراهم كاع يتثوروا وكاع الجزائريين. وما تقلقوا رواحكم، والو الجزائر تنجح خاطر عندها الشهداء والدم تاعها مشى في هذه البلاد. يا ما ناس ماتت في هذا بجاية، كاع معطوب كاع معطوب كاع معطوب كاع عميروش كاع جزائر كاع ما جزائر. ربي يستركم ان شاء الله. شوف الوحدة الوطنية، نثبتوا على الوحدة تاعنا، وبالك يكلخونا الوحدة وما ثم الوحدة، ما عندنا حتى حاجة بيناتنا، رانا رجال والقدام ان شاء الله. ما كانش كاع باكي ستيف كي وارو كي قسمتنا والو. صح هيا. شوف الناس الجاية احرار وانا نحبهم من بكري و foncez foncez، la preuve يكفيكم خبر يتبع في ايدي يقول يا قبايل يا قبايل.